ولاو طالبين معايا التعادل باش تفهموا هادشي راه ما مسلكش. Play 5 لاول مرة في المغرب غتسمع الثمن هذا، والناس اللي تيقلبوا على ال PC ديال HP configuration خياليه، الثمن غنقص لك 1000 درهم، 1500 درهم دون مقدمات. Play 5 ها هي مانيطه ديالها، هذه slim ماشي ال fat، 1000 جيجا، ماشي مستعملة جديده، تحل انت الاول وتاكتيفي انت الاول. Play 5 عباد الله، الناس كتجيهم 6000 درهم، 6200 درهم قاصحه، انا عارف هادشي وما بغيتش نجيبها. 5800 ما بغيتش نجيبها، 4899 درهم بدون نقاش. ها هي 20 قطعه، قلب عليها مستعملة تقدر ما تلقاش بهذا الثمن. برومو هذه موجهة للناس اللي كيتسناو من شحال هذه الكترو السلام تجيب لهم PC مستوى طالع بقل من 3000 درهم، موجهة لهم هذا ال promo. ال HP هما راه عندنا موجودة الاخوان، السلعة ها هي، لكن انا اليوم جبت لكم شي حاجة مختلفة، يعني قل من 3000 درهم عاطيك PC في HP ال processeur ديالو اكثر من ال i5 11، ما عمرها كانت في التاريخ. قلب في جميع المواقع، قلب على les configs كيما بغيتي، مستحيل تجيب PC HP ب6 les cœurs بقل من 3000 درهم. الكترو السلام دارتها. ال PC كيفاش داير؟ HP ProBook 445 G8 كيفاش داير اصاحبي؟ هاك slim، انا rétro-éclairé اللي في ال clavier 14 pouces والحواف صغار. شو الحواف؟ كتبان لك écran وحده. قرب قرب قرب، اهم حاجة processeur ديالو ال AMD Ryzen 5. ما نقارنوش مع ال dixième حيت فايت ال dixième بزاف، غنقارنو مع ال i5 11. i5 11 اقل ثمن 4000 3800، كنهضر على 16 جيجا في ال RAM، احسن من ال i5 11. i5 11 كيجينا ب 10 نانومتر، هذا كيجينا ب 7 نانومتر، موفر لي الطاقة اكثر. ال i5 11 كيجينا ب 4 les CPU، هذا كيجينا ب 6 les CPU، 6 les cœurs. ها هما، نشرح لكم بالخشيبات. les CPU هما الخدامة ديال ال processeur. ال processeur ديال ال i5 11 عنده 4 الخدامة، وال Ryzen 5 عنده 6 الخدامة، donc الكفاءة ديالهم ما تقارنهاش. مع 6 les CPU عندك 12 logical processeur، انت تقدر دير 12 وظيفة بكفاءة عالية في نفس الوقت. الناس اللي عندهم programmation، عنده شوية المونتاج، عنده خدمة بزاف في ال PC، راه كياخذ i5 11 ولا dixième باش يعلي الكفاءة. انا جبت لك processeur احسن من ال 11 بقل من 3000 درهم. هذه هي الخدمة ديال الكترو السلام. ها هو ال Ryzen 5 HP ProBook وال G8، الثمن ماشي ديالو، الثمن ديالو 3800 4000 درهم فقط. الناس اللي غيتقداو السبت والاحد غياخذوه ب 2950. راه باقا كتشري ال i5 8 ب 2800. الحالة ديالهم راه نقدر نقول لك جديد جديد. شوف معايا، كاين الحمد لله la quantité، الناس غيقضيو الغرض وغتكون livraison في المغرب كامل. عندك garantie totale على كاع les composants ديال ال PC ديالك، عندك service après-vente agréé، chargeur ديالو original و adapteur original. على الاخر يطفي الضو، نقولها لكم من هنا. تبارك الله عليكم.